Happy birthday to you. Say that. Happy birthday to you. Fati. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Fati. This is a hero. سنة حلوة دابا قلت سنة حلوة سعداتي سنة حلوة يا فاتي أمينة سنة حلوة سنة حلوة سنة حلوة يا فاتي سنة حلوة يا جميل سنة حلوة يا عليكم الحال دخلي مع الربعة أسقى سامباركي انتم اخوتي راه بديت كنوجد العيد ميلاد مهم هنا درت البصله هنا كتقلى انا جبت هاد الدجاجه هادي غادي نغسلها هنا درت بطاطا كتسلق مهم باقي بزاف ديال الحوايج مهم اخوتي مهم انا جبت هذه كريمه ديال الطبخ جبت الكفته جبت الزيتون جبت الخس جبت الربيع مهم ها اخوتي ها هي البيتزا هاد البيتزا انا ما صايبتها شريتها واجده مهم غنعمر غير ندير غير البصله والكفته وان فينال صافي هادشي غندير وغندير الفرماج وهانتوما معايا اخوتي درت لاصوص طوماط هنايا ودرت شويه ديال البصيله مقليه ها هي انا نوريها لكم اللي قليت معكم ها هي ودرت الكفته خضراء انا كندير الكفته خضراء وغندير دابا فوق منها الفرماج وها انتما معايا اخوتي هنا عمرت ليه كيش كيف كتشوفوا درت فيهم غير البصيله والكفته هكا مشحره مع شويه ديال البزار شويه قزبر حبوب واحد شويه ديال الثومه والملحه المهم هذه نسيتها ما عمرتهاش انا غنعمرها ها الحشوه اللي بقات ليا المهم نتمنى من الله تكون كتبان لكم هذه اللي بقات ليا انا غادي نكب فيهم هاد هولا هذه انا كنت كندير هولا لا هذه ماشي هولا لا نكب شويه بحال هكا صافي ندير فوق منهم الفرماج احمر وهانتوما معايا هانتوما اخوتي عرف كيف كيجيو طاحت ليا ساحت ليا هاد كريمه الطبخ ما زويناش هادي جاريه ما ثقيلاش ماشي بحال الاخرين اللي كناخذ هنايا هانتوما اخوتي درت فوق منهم شويه الفرماج احمر وهانتوما معايا المهم اخوتي عيد ميلاد سعيد يا ويلي كانت تشعل العافيه ما تنزالاش شوفي الله يعطيك العاده بيا الخير هاد عيد ميلاد ديالك اختي منحوس ميلاد سعيد فاطمه الزهراء عيد ميلاد سعيد فاطمه الزهراء عيد ميلاد سعيد فاطمه عندك الشعر عيد ميلاد سعيد فاطمه الزهراء عيد ميلاد سعيد يلا عاد صفق عيون ساكك العين هم الحسادين والمغيارين جويوز انيفيرسير اختار ما كايناش امي وبا معانا الصراحه بصمطو يا صحراء قلبي يا امينة ما تخسرش يا عيد ميلاد المحساده خلي زعما جويوز انيفيرسير عيد ميلاد سعيد يا فاتي ربي يخليك يا ربي يحفظك من العين ومن الحسادين والمغيارين جويوز انيفيرسير جويوز انيفيرسير لا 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 يوز زقاد زقاد ندير لك الضباب على وجهك وتحشم بينا ما جبتي لنا الكادو كتزيد عيد يا عيني يا ربي يحفظك ليا عيد يا عيني ربي يحفظك ليا ربي يحفظك بالعين وبالحسادين والمغيارين جويوز انيفيرسير جويوز انيفيرسير عقبال السونطون عقبال السونطون يا سحرة قلبي كتنفعو الضو ويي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 ي
الدجاجه درتها في الفران بالخضره ديالها
بخيزو بالروز بالطمايس بالطون. مهم ذوق البنات وقولوا لي كي جاكم. قولي الصراحة. الله يعطيك الصحة. حلفوا بالله. سلام. سلام البنات، كي دايرين لاباس عليكم؟ حنا باقيين كناكلو الحلوى ديال البارح، حلوى جات واعرة، عيد ميلاد واعر زوين زوين. كنت نقول واحد الله عيد ميلاد تاعي القبال 200 عام. لا بارك الله 100 عام. الله يعطيك العادة بها الخانزة. خليه 200 عام، انتي مالكي؟ خلي شوية الحلوى انا ما كليتش. وتمرضي ما تخليها. المهم اخوتي صباح الخير، صباح النور، صباح الانوار، كصبحتوا بخير لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا مزيان؟ اموركم هانية اليوم؟ وداك الشيء اللي شاط. المهم فطرنا منه مسمنات حليوة، شنو اخر؟ بيتزا ليكيش. بيتزا ليكيش فطرنا منه. مهم راه هما المواعن كيتسناو، راه هما خوتي عرمت المواعن ديال البارح. مهم ديال شي وحده دايره عيد ميلاد وعندها تماره ومين جات بعد 12 شويه مسكنه واقفه، ودابا عاوتاني غتوقف. غتوقفوا معايا والله من بلاصه. يا هضري امينه مع البنات. صافي هادشي كاين البنات، عيد ميلاد زوين. عيد ميلاد كي جاك الطياب بلا ما تكذبي، شنو اللي عجبك في داك الشيء كامل اللي درت؟ ليكيش بيتزا ودجاج. عزلي وحده، يقول لك عزلي وحده، شنو تعزلي؟ ليكيش دجاج. لا حس دابا انا ما عنديش مع الدجاج بزاف، انا ما كناكلش الدجاج. سربي لا جاك وصافي من ما ناكلها تاع وعجبوني على ليكيش حاجه وبنينه. لا زيدك ايمن الحلوه زيدك. والله نزيد، راه تندير راسك. علاش كنت كطلع عليا في الصباح؟ انا المهم اخوتي اسكتي يا ايمان. المهم هادشي اللي كاين، نتمنى من الله يكون عجبكم عيد الميلاد، ونتمنى من الله يعجبكم هذاك الشيء اللي درت. وكن نتمنى الكادو، نتمنى نضرب ساعه الخير ان شاء الله. المهم حتى يونس قال لي في العشيه نقدروا نخرجوا نتعشاو على برا الكادو ديالك. المهم حتى واحد ما جاب لي حتى شي حاجه. المهم ادعاء طلبه. المهم اخوتي كنوجه واحد الشكر لواحد السيده راه عارفه راسها هي اللي مسكينه، قالت لي بنتي فاتي ديري عيد الميلاد. مسكينه الصراحه، قالت لي عندك عيد الميلاد، صيفطات لي مسكينه قالت لي فاتي فرحي براسك، شكرا لك بزاف، والله يكبر بيك، والله يخلي لك بنتك، هادشي اللي نقدر نقول لك. مسكينه درتها لي مفاجاه، والله الا انا كنت غادي نشري غير حليوه. انا نجيكم الصراحه ما عمرني احتفلت بعيد الميلاد من نهار زدت من كرش امي، ما عمر امي درت لينا عيد الميلاد، اول مره في حياتي غادي نديرو. والحمد لله جا داك الشيء زوين وبسيط وخفيف وظريف، الحمد لله بالفضل ديال هاد المتتبعه ديالنا الوفيه صديقه العائله، الله يحفظها والله يخلي لها بنتها والله يعطيها ما كتنوي في خاطرها. صراحه من نهار بدينا اليوتيوب وهي معانا، صراحه معنويا ماديا صراحه الحمد لله، واحد الانسانه من اطيب خلق الله صراحه، الله يحفظها والله يكبر بها والله يسهل عليها والله يرحم الام ديالها. وهادشي اخوتي اللي كاين، نتمنى من الله يكون عجبكم هذا الشيء. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. وكل لكم اخوتي سكتوا امينه، وكل لكم اخوتي قولوا لي جويوز انيفيرسير في الكومونتيرات باش نحس براسي حتى انا شي حاجه. فقص العدو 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 اخوتي، فقص العديان، هذا العديان اللي عطينا السريط والمريط بزاف عليك. ساميه ما عرفت واش شربت هذاك العصير، وريهم هذاك العصير امشي حطها فوق السداري. هذا شريته ساميه بحال اللي ضرها، ما عرفتش واش قطع الحس. ثانيه عرفت صبعك بالله والله ما قال لك ضرها هاد ساميه كدابه. يلا اخوتي السلام عليكم، تلاقاو فيديو جاي ان شاء الله.